ها ها ها. Go home, go home, go home. تعالوا. ابو عليك والله بس تخيل. Твои карие глаза за собой зовут меня. С ночи до утра я жду, о тебе одном грущу. Ты же знаешь, как люблю. قواهم والله، قواهم والله. اخوي اخوي، خذ الحافه، خذ الحاف. سبب هذا؟ لا تلوي قلبك. ايه، لا تعاود يا مكانكم خالد طيبين. امشي باكر باكر. يا كفو. اخوي ابو علاء، خذ الحافة الحافة. تعرف الريقه. غمج غمج. اليوم كشته كشوتي. ايه، هي كشته. لو فارشين وداقينه ابو الاكبر. محترم. جيب الدلول ابويا، جيب الدله. اي. عندك حسين جايب جدر كبير؟ لا، مو قلت له انا، قال عندي بسطانيات عندي. اي، اثنين نسوي المردود. ابو عباس، شنو الوضع؟ شنو الوضع بشيبة؟ وين الوصلة؟ عندنا الوصلة؟ ها؟ جيبها جيبها. ايه، الموقف والله اهم شيء الموقف. بس دير بالك ايدك. هاي تحترق من هاي. اهم شيء اللي الحافة الحافة. ياسر، هذا انتهى ابو ياسر. ايه، هذا هسه سده سده. يا سلام. هذا الثار مال اللحم. اي والله اي والله، ما يا ما عليك والله، ان شاء الله بس الخير. شلون هي؟ بس انا هسه كذا بصرحه والباشا بصرحه، شلون؟ بس موقف الصور راح يحرقك. انا اقول صعب، شو تقول؟ ها؟ لا لا لا، مضبوطة مضبوطه، لا والله مضبوطة مضبوطه. هذا نار النار هاي. شوي شوي الكركم. هذا حرق النار هذا. جيب له كركم ابو تغريد، روح روح جيب له كركم ابو تغريد، روح. ضيوفنا من اهل بغداد، اخوتنا الطيبين، حياكم الله واهلا وسهلا بكم. هاي الجبال منا. هاي بالقرمشية بين حدود بدرة. وجصان فوق على حدود ايران. هاي النقاط الايرانية والعراقيه. هذا البرج عراقي وغادر منه البرج عراقي، ووراه ارض محرمة ايران. يلا ابو علي يبدا بيها ان شاء الله. يلا هاك، لا تتعورك تحترق. غير يسويها قصها. هي بيز مال واحد كيكة هذا. إيه. يلا ابو علي، يلا اخوي، يلا بعد هي هاي بعد علاقة بالبطاله كب. دير بالكم، بس اهم شيء يكون احنا يكون واحد ما يصير عنده حادث. يصير عنده حادث هو يحلف من التصوير. اي والله هذا طرفه كلش بالطرف اللي على مود لا يحترق. يلا خير. قلت لكم اكو زلمة بعدنا وين راح؟ عندنا بالسيارة نايم. انا اخو قول اليوم ابو ياسر هنا بط ماكو بعد بالون وثقيل. ثقيل هاي الجزيرة شوفها، الله وكيلك مليارات الوز ماكو، راح بعد. راح. قمنا ندور كشتات. شنو؟ لا نعمه وهي يكون الظل نعمه. يا ابو علي بروح ابوك بعد. بروح ابوك كل واحد. هذا الجبل وهاي ايران. يا ابوي العقول. لا بركة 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 بركة. غير صار لك مريس. الجمرة وصلت للعظم. اي لزقت بيه من هنا من ركب. يا اهلي حط الباكه بس انا اخليها انا قلت على ابو قاسم. ابو قاسم عندها، ابو قاسم انت. ابو قاسم يا هلا يا مرحبا كل الهلا. اهلا وسهلا بيك ابو. يا مرحبا كل الهلا كل الهلا. عباس ابو ياسر. عزيزي الغالي ان شاء الله الاغلى. الله يخليك. عمار الدراجي ماكو بعد وزن. والله يا اخويا باع، ها شوف صيدنا هذا صار صيدنا خرفان. بعد صيد ماكو، راح البالوني. الله اكبر والله راح، ظل بس سوالف. وروح والدك ادخل على المقاطع القديمة ارتاح. شو اسوي؟ بس ان شاء الله تعود. لا تعود تعود. وين وصل ما وقعك عليه؟ ها شيخنا صح النوم شيخنا عدل الطاقية. هاي الاجواء ذولا عليوي قوم عليوي. الشيخ النائب صوره. ها طبعا شيخنا سوى قاعد والله العظيم، والله داس رايه والله زلمة. داس خوش ينام. اي والله. بعد وصل وين؟ وصل هنا ظل خلوه لا حد يحاكي الملة، خلوه براحته، خلوه يتفنن. يا عدل حمراء بقى يتفنن. اها يا اخي انا اريد بس البصل وين ودوه؟ خلص. لا يابا احنا 100 كيلو شنو خلص؟ اعطيني مجال. خليه هنا. جواز. هسه روح الاسواق قريبه غير الركب. خله براحته ممرود. هو غير وهق بي الملة بسكينة باشطه وسلمه فيلم بجذوره. ايش تسوي له؟ هذا القطع. شوف القطع مع القطع. القطع عينك ما تشوف. طبعا المشاهدين سهمكم العافية، لازم نذكر المشاهدين والمتابعين. اي والله. والله انا اخوي مو زين ويا المشاهدين، ما يعطوني لايكات وما يتابعون القناة مالتي واقفة لحد الان. يلا يمكن 73,000. اي والله وين بزودكم ان شاء الله. هاي لا يشتركون لا دهر الله، هذا شوية اشتركوا. اي والله حركوها، الثقيل كان يحركها. يلا راح. اي والله راح الثقيل، ظل بس سوالف. ضل بس الخفيف. اي والله الخفيف وزين انه يصيح. هذا القطة قبالك اخوي ابو ياسر. اي شفته ذاك، اي ذاك تراب. هذا من هنا الحشائش. العيد يقول كون. إيه، كون. والله تخابره وقال لك كون ابو احمد. قاسم. هذا خابر تعال قاسم بلا العيد. تصور. حياكم الله. ها وشي قال بس القطة. اوقف خلنا نصورها، اوقف اوقف. هاي صويحبتي، حطها بالك شغله، حطها هو يعزل معونه ماله المله يخلي معونه واحد. دير بالك. مو ما احب الماء. دير بالك، قلبها على ذاك الماء، ذاك ابو لي، هذاك ابو لي. إيه. معدل. غطين غطين غطين، خاف واحد يشرب. لا هاي. سفرة حسين. ها؟ يابا وين السفرة؟ هي القاع سفره. نبختك يا ولا، خلي قدام الدكتور والخيرين. والله انت الخير. هاي هنا خليها قدام الولد همه ابو علي. يلا عمي يلا. يلا ها. ابو علي. وسهمكم العافية. يلا ابو ياسر. انت مالكم شغل بيه. سهمكم العافية. ابو ياسر. مالك شغل والله ما تفضل تهنى تهنى. هسه اقعد والله، هسه اقعد، ها هسه اقعد، ها هالقعده. ذيك حلوة. يظل مقاطع تفكار حلوة. سفرة سعيدة إن شاء الله. ابو ياسر. اي والله. خويا بعد نقضيها سفرات. ايوه علي كشتات. الثقيل والبالون راح ويا اهله. ايوه علي. الله كريم ان شاء الله يعود ان شاء الله. يعود يعود. ان شاء الله. الصلاة صعد لي اخر شيء بيها بالناكه، ما ادري حجره بطنها ما اعرف. شوف النظام هسه شلون اطفيها بس باع. طبعا هاي ما صايرة ولا دايرة، تفقتين ثلاثة وباع الطابوق الشمر وما تطير. هسه راح تجي فوق. ها ها ها. سويت فيها. صحك علي بن ابي طالب، ما خليها تخطي. عمو خاف ضربه 0-1. ابو علي 5. رقم 5 هذا يابا. طبعا هاك يعني تفضل استاذ علاء، يعني تفضل استاذ علاء، يعني تفضل، يعني تفضل استاذ علاء. ويقول لك ليش القرض الحيل؟ خسر الدكتور. ها وين انتم؟ وين؟ اقول لك احنا اهم شيء تطير قباله. ها دكتور؟ ايه دير بالك تفك كم منها. حللها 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 يا مصنف. احلى لقطة طبعا بالموسم هاي. يلا تحياتنا لكم. طبعا ابو عبيس كومها. يلا تحياتنا لكم يا طيبين.